الشيء اللي بدهم اياه اليوم النزاع الداخلي، النزاع الداخلي. يلا خوص عليهم، خوص عليهم، خوص. صار حدا؟ لا لا. روح يا عويد امسك السيارة. الو الو. هو اللي ساب هذا اكبر كلب فيهم هذا، شو اسمه؟ ابو خالد؟ لا خالد هذا تبع.